صباح الخير أعزائنا المشاهدين. احنا هنا في المزرعة بتاعة العالمين، صنف هروبا الأبيض. السنة دي سنة 26 مزارع كتير قوي بتشتكي إن الإنتاج قليل خالص ومتأخر كمان، والتحجيم مش أحسن حاجة عشان الظروف الجوية. أما هنا في المزرعة بتاعة العالمين الوضع مختلف تماما. والمحصول عندنا زي ما انتوا شايفين كده في الصورة، أول دفعة طلعة ممتازة، والتحجيم بتاعها تحجيم كويس خالص زي ما احنا شايفين كده في الفيديو. طيب حد هيسألني ايه الوضع او ايه السبب؟ هنا ماشيين على برنامج منتظم. الناس هنا ما بيبخلوش على الزرع بصراحة بأي حاجة، يعني البرنامج زي ما بنكتبه بيتنفذ بالحرف الواحد بل قد يزيد عليه. مستوى المية زي ما انتوا شايفين، اللي الناس بتقولي حساسية الدراجون للمية. احنا قلنا حساسية المية دي بتكون في الشتاء بس مش في الصيف. في الصيف الدراجون بيبقى شره للمية، فده اللي فرق معانا في التحجيم. بصوا منظر الأحجام اهو، أحجام جميلة خالص، والعدد الحب اللي موجود كمان مش قليل، يعني ادي حبيتين اهم على الدراع واحد. ده غير الجيل اللي طالع بعد كده، غير البندات اللي موجودة على الدراعات. طبعا هو مش زي كل سنة، بس بمقارنة باللي موجود برا لا، الوضع هنا احسن بكتير، والاحجام هنا كويسة خالص زي ما احنا شايفين مع بعض. يعني ادي منظر اهو، 3 حبات في دراع واحد ومحجمين. فهنا طبعا البرنامج فارق كتير طبعا مع وجود سيران. زي ما احنا عارفين احنا عاملين دبل سيران هنا كمان، سيران فوق العادي، والسيران ده بنفرده بس في شهور الحر وبنشيله، بيتفرد ويتطبق كده يعني. ادي الاحجام، ولسه الحباية. طبعا اللي عنده خبرة في الدراجون عارف ان الحباية اللي بيبقى بالشكل دوت، عارف ان هي لسه هتجيب معايا احجام تاني. ناخد شجرة كده نلف حواليها. اللذيذ في القصة ان تقريبا كل الحب محجم، يعني مفيش حباية محصرمة، ودي حاجة اساسا في صنف الهروبة نادرا. يعني صنف الهروبة عامل زي الموالح كده، بيرمي حب كتير، اللي بيحجم واللي بيبقى رفيع واللي يعني بيطلع من الارض عندك كل المقاسات زي الموالح كده. لكن هنا انا شايف الجيل دوت لا، الجيل طلع كله محجم فوق توقعاتي. طبعا عشان بالنسبة للهروبة ده مش انتاج، يعني الهروبة بالنسبة لها ده مش انتاج. هروبة كانت بتبقى الشجرة وانت ما بتشوفش الدراعات من الثمر اللي عليها، فبالنسبة لها دي حاجة بسيطة يعني. فطبعا مع البرنامج تغذية قوي معمول، فظاهر على شكل الحباية زي ما انتوا شايفين. صوبة تانية ادي الزهور، ده الجيل الجديد وده الجيل القديم. طبعا زي ما انتوا شايفين طبعا في فرق في الأجيال شوية، دي حاجة كويسة مش وحشة، علشان الزرع ياخد وقته في التحجيم. يعني اللي تحت محجم الزهرة بقى، لو تاخدوا بالكوا ده اللي احنا بنتكلم عليه. بص طول الزهر عامل ازاي، شايف الزهرة ديت تعدي على الأقل 25-30 سنتي. طول ما الزهرة عندك واصلة للأحجام ديت، هي خلاص انت كده كده هي محجمة، يعني ما تقلقش يعني. طبعا زهرة الدراجون معروفة بشكلها وجمالها. يا رب يبقى موسم سعيد عليكم السنة دي وكله يتوفى فيه.